اليوم راح نجرب أطول سندويشة في العالم من مطعم بروستو بالعاصمة أبو ظبي. متخيلين إنه سندويشة بهالطول 29 درهم بس؟ طبعا مليانة مكونات، شيء بشهي القلب. سمي بسم الله وندخل دخلتنا. لقمة ثانية مشان نستطعم. يبعت لها حمى هي الورق عم بتطلع علي جننتني. ايوه خليك في وجه يستر عرضك. المايونيز مصنوع من المايونيز. هلا اجى دور البروستد. يا يابا على هالقرشه، ناخذ لحسة خفيفة. حط لي اياها هون مشان تنفتح نفسيتي على الاكل. شايفين على هالمنظر هاد؟ هلا اجى دور ال crispy roll. بربك دقلي شوف ما اطيبها. على هالمنظر هاد. الحمد لله رب العالمين، هذا كان عشاء اليوم. انا ما رح ثقل اليوم لانه عن جد عامل رجيم قاسي هالايام. ان شاء الله تكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا الصلاة على الحبيب.